هنا السؤال بيقول clinical evidence of cervical cancer may include all of the following except، وحاطط مجموعة حاجات. هو السيرفايكال كانسر يمكن يعمل كل الحاجات دي ما عدا واحدة بس، ما عدا الجاستريك أبسات. يعني هو سيرفايكال كانسر يعمل بريمينوبوزال بليدنج ويوريميا عشان ساعات ينفولف انفلتريت اليوريترز من تحت، او بوست مونوبوزال بليدنج يحصل معاها، سيفير بيلفيك بين يحصل من انفلتريشن للنيرفز. ولكن جاستريك ابسيت ما هوش حاجه يعني ريكوجنايز سيرفايكال كانسر. فعندي هنا السيرفايكال كانسر ممكن ياخد اليوريتر ده، وممكن في الناحيه الثانيه كمان. شوفوا هنا قريب منه اليوريتر قوي، قريب من السيرفكس، فممكن اكسترا سيرفايكال جروث وانفلتريشن يضغط على التو يوريترز ويعمل لي يوريميا. فدي احد الكومبليكيشن للسيرفايكال كانسر. ولكن جاستريك ابسيت زي ما شفنا ما كانش له علاقه. عندي what is the level of bicarbonate that is needed to diagnose diabetic ketoacidosis. هو شوفوا عشان اشخص diabetic ketoacidosis هو حاطط مجموعه ارقام. هو البايكربونات بتقل لان في اسيدوزس، فالبايكارب هتستهلك فيها، هتقل البايكربونات. ولكن عشان اشخص ديكي it requires the following، اللي هو diabetic ketoacidosis بلازما جلوكوز اكتر من 250 مللي جرام بير دي ال. اوكي، even though it's usually much higher، بس لازم على الاقل 250. بي اتش اقل من 7.3 عشان يبقى اسيدك. بايكربونات ليفل اقل من 18 مللي ايكويفالنت بير لتر. الثلاث حاجات دي important في تشخيص الدايابيتيك كيتواسيدوزيس. ولذا هو بيتكلم عن البايكربونات ليفل اللي نيدد لازم تبقى اقل من 18 ملي مول بير لتر. ودي الاجابه السليمه اللي هي دي، ده هي اقل من 18 ملي مول بير لتر عشان اقول في دايابيتيك كيتو اسيدوزيس. عندي بعد كده child عنده 3 سنين with wet purpur and platelets 3000. what is the best action؟ طالما وصلت البليتلس 3000 بنخاف جدا ان يحصل بليدنج في اورجان زي البرين زي كذا، اوتونو يعني ذاتي بقى خلاص في اي حته ممكن يحصل، مش محتاج تروما. فمرحله خطيره جدا بتحتاج الحقيقه platelet transfusions. يعني one of the indications of platelet transfusion لو البليتلت كاونت وصل لدرجه الثريشولد القليل للدرجه زي ده، 3000 ده قليل جدا انه يوصل فبقى مهدد بسيريبرال هيموريج بمصايب سوداء. فده انديكيشن لبليتلت ترانسفيوجن على طول. هنا البليتلت ترانسفيوجن انديكيتد لما ثرومبوسايتوبينيا تبقى اقل من 50. الفكره يعني العامه يعني بتتحسب 109 بير لتر، لكن هي الكونسبت العام اقل من من 5000. ده رقم دينجرس جدا. نورمال بليتلت كاونت رينجز من 150 ل 450 الف بليتلت بير مايكرو لتر اوف بلاد. فده ده 150 الف. يوم ما توصل 3000 انتوا بتتكلموا على مرحله متقدمه جدا تتسبب في سيريبرال هيموريج في كوارث. فلا بد من ليها بليتلت ترانسفيوجن زي ما ذكر السؤال. في تشايلد عنده 5 سنين على حسب السؤال presents with purpuric eruption of 1 week duration. بقاله اسبوع عنده purpuric eruption ونيزل bleeding. he is otherwise good and active. ففي bleeding وفي eruptions في السكين، ففي احتمالات يعني يكون في purpura somewhere or another. فمهم قوي في الاول قبل ما نضيع وقتنا في مليون يعني احتمال نعمل complete blood count الاول، نشوف هل البليتلت ناقصه ولا لا. ما اصل لو مش ناقصه يبقى بنفكر في احتمالات اخرى بقى، ثرومبوأثينيا او سيتوباثي، نفكر في اسباب اخرى. ولكن اول حاجه اشوف البليتلس ناقصه ولا لا عند هذا الطفل. وساعتها على حسب، لو هي واطيه يبقى بنمشي في سكه سبب انها واطيه ونبدا نفردر تشيك الموضوع. ولكن اذا كانت نورمال يبقى الميكانيزم ممكن تبقى فاسكولار بيربرا، ممكن تبقى ثرومبوسايتوباثي، حاجه تانية. فمن الاول نعمل سي بسي ونحدد موقفنا من البليتلت كاونت اخباره وادي البيربرا اهي، وادي البيتيكي بتاعتها. هنا الهينوكشن لاين بيربرا بتبقى كبيره يمكن شويه، وبعد انفكشن بتيجي غالبا ومعاه ابدومينال بين. الشيء الطريف فيها ان البليتلت كاونت هيبقى نورمال لان دي فاسكولار بيربرا الهينوكشن لاين، لان الثرومبوسايتوبينيا دي هتلاقي البليتلت كاونت قليل
ولذا من الاول نعمل كومبليت بلاد كاونت عشان نستريح ونعرف احنا فين. لو طلع نورمال البليتلت كاونت يبقى احتمالات فاسكولار بيربرا او حاجه من حاجات الثرومبوسايتوباثيز النادره. هنا السؤال ده بيقول the following statements about trichomonas vaginalis are correct except. كل دول correct ان هي trichomonas may be sexually transmitted، ده مظبوط. most patient having trichomonas vaginalis have symptoms، نعم ولو على خفيف يعني. the disease may cause vulvar itching، ممكن طبعا. unlike bacterial vaginosis metronidazole is ineffective therapy، الكلام ده غلط لانه افضل علاج للترايكوموناس عامه هو الايه المترونيدازول. فيعني فهو دي الاجابه الغلط، هو عاوز الغلط. فانلايك بكتيريال فاجينوزس المترونيدازول اللي هو الفلاجيل ده افكتيف ثيرابي فيها، فهو قايل هنا ان افكتيف، يبقى دي الاجابه الغلط اللي هو ايه عاوزنا نختار. هنقول مين الغلط. الحقيقه المترونيدازول في سواء بتابلتس او بالجل بيستخدموا افكتيفلي في علاج الترايكوموناس فاجيناليس can be cured with single dose النهارده with either metronidazole or tinidazole either one of them. فهو هنا دي مهمة أوي معلومات الأساسية إن الترايكوموناس مترونيدازول أو فلاجيل البكتيريا الفاجينوزس برضو بيشتغل معها. نرجع تاني هنا نوقف لحظات ونعمل مجموعة الأسئلة القادمة.